السلام عليكم خوتي، معكم زينو. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. كيما هضرنا في la vidéo تاع ال vlog، قلت لكم la prochaine vidéo ان شاء الله راح تكون PT ولا Outlast، خيروا بيناتهم. كاين اللي خيروا PT، كاين اللي خيروا Outlast، mais انا عندي حاجة لهاد الخطره. يعني تهليتو فيا في les vidéos، deux vidéos اللي فاتوا، يعني تاع ال vlog وتاع The Division، يعني من ناحية les j'aime، les commentaires، ال partage، يعني واش نقول لكم، يعطيكم الصحة بزاف بزاف. على هذيك décidé ت باش ندير Outlast و PT، نديرهم للزوج vidéo vidéo، ماشي خسارة فيكم. هايدا تعجبوني كي تهلا تهلا، حنا نتهلا، ما تكسروش راسكم كامل. كاين تاني عفسه واحدة اخرى نهضر عليها rapidement. فتحنا انستغرام تاع la chaîne، سميناه Games Cry، يعني games.cry، على كل حال يبان في l'écran دوكا. ديروا لنا follow تما اللي عنده انستغرام، نحن نولو نحطو فيهم يعني les informations خفاف، زعما باش انا les informations اللي ماشي لازم نديرو عليها فيديو نحطو تما تصويره تما. ديروا لنا follow، راكم خاسرين. و let's go ندخلو في Outlast. Bon، باش ما نكذبش عليكم جماعه، انا les jeux تاع PC خاطيني، يعني ولا شتو qualité d'image عيانه، gameplay معوق كامل، sensibilité رايحة الاخر. انا PC ما تفهموش، يعني هاد ال jeu طلعته في ال PC غير عجل باش نتستيه، ما عنديش في ال PS 4، c'est pour ça طلعته في PC. الله يجعل الخير برك. ولا شفتو كاش غلطات ولا في هذا ال face cam الاولاني جوزو برك. نطلع فوق trottoir direct. السوكي قول لي يا اخي نعلمك sans problème. بابا زايبه دايرة حالة، الله عنده لي في الزايبه صديق. ليك ليك كاميرا. والله اجدي ثاني الشيخ. إيه شوف الليل شي كبير صاحبي. جاوب، هل من أحد هنا؟ deux écrans تانية. عنده carte graphique خشينة هذا يا صاحبي. شو غلقه؟ شنو غلقه؟ تا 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 والله صح. نعطي كاميرا. OK هاي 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 روح روح. مغلق او خارج مجال التغطية. هذا ثاني مغلق مغلق. افتح يا سمسم ابوابك، نحن الاطفال. افتح. والله مغلق ثاني. الو نروح. ايوه زين، قال لك هبط بال control saving. افتح افتح يا صاحبي افتح. او جماعة انا ال PT اسمو PT، انا Outlast هذا شغل ماشي شايفو في ماشي لعبو، ماشي شايفو، c'est pour ça منحبش نشوف هاد les jeux تاع خلعة يتو في اليوتيوب، نحب انا نلعبهم. فاهمين كيفاه؟ باش تعيش الاجواء والمغامرة. كاين هو، كاين PT، كاين Until Dawn، هذاك كاع ماشي شايفهم في اليوتيوب. اسمح لي، مازال لحد الان مازال ما صارت حتى اكسيون ياك، mais الزجاج مكسر. طلع منا، mais الاصوات برك. اي اي يا ولد، بس بدات صارة القليبة في وجهي، طفي لي الضو، pas sérieux كاع. صاحبي ما عندكوش بيبان في داركم؟ هذه غرقوا بيبان. استغفر الله. سي غلقها بالعقل، زعما تعلم. سي غلقها بالعقل. يا جدك بالعقل صاحبي، بالعقل بالعقل يا بابا، بالعقل. ايش كاين هنا؟ زيبة زيبة. تفتح بالعقل، تغلق تخبط direct. هاي شنو نلقى؟ العيان هذا دوكا. في ال plafond. شيء لا يبشر بالخير أبدا. استغفر الله. يجبدها لنا. استغفر الله. اصبر يا ولد اصبر، وراك حبس لي قلبي. اصبر اصبر، خلاص عليا كيما هما. اصبر اصبر اصبر، عندي خلعة قديمة انا. اصبر، راح راح راح، خطيني خطيني، عرفني من عارفك. لازم نهضر معاك. هذيك باب. جدك لما نقدر ندخل موراه. لا لا اصبر اصبر اصبر. And who are you then? حبس لي قلبي تقول لي who are you. I I see. بابا يتسي في Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your لا life, son. قصدي والله غير قصدي You have ماشي a بزايبه. calling. C'est bon là. اوه والله خلى لي كاميرا. يلا زيد عاد وحدة واحدة واحدة، زيد تلقى واحد. الو بابا تشخلو دماغه ده مع الحيط. صبر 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 صبر، انا كلش كلش والزايبه صاحبي. قريبه. شو قليل؟ Sécurité. كتيب. هذا عنده كارطة ولا مفتاح ولا something. الو علاقة. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us for being sick. نادرة. زبيبة. نصيب عند هاد la police. لا لا هذا نفتش مسكينة. المهم الا كانت كارطة ما نديرش، هذا نحلو راسو. هذا صرالو، هذا ولا بالدم مسكين، ولا يبول في الدم. الله يستر. Dossier dossier. هذا مسكين داكشي كتاولو راسو. هذا position خطيرة شوية. واك كيما شي sorry يدي وجعتني. شنو؟ Hold A E. 13 سمير. Eh bien. هادي تا state، هادي طلع حركة state. You know حركة state؟ صبر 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 صبر، شفت something منا. ايه شوف تفهموا حاجة، جوز مدير لي والو. والله ما تخلعنيش دوكا، دير ما دير. غير الزوم هاد السيد. يا هلا والله. ابا ياك تشوف خرخيش ياك. شحال مدايرين؟ ها؟ ما نصور هذا. ايه الله يبارك. منا مغلوقة ومنا مغلوقة. تما لو كان يصدم ليك شي واحد دركا. اقسم بالله غير نقيبس. هاي الكارطة. والله كاش زايبة، كاش les options object. ايه عم واش تو كاش زعما كاش نساطيو منه. الو الو، هيا الى اللقاء. Merci les gens، يعطيك الصحة. كلب. راه من والديك، امشي امشي. امشي واش راك تاع كروبي، امشي نتايا، امشي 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 امشي. شوف مرقع طرح طرح. هذا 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 مليح. افتح افتح الباب. C'est bon. يا هلا تخبى. اوه connecté شوية. شفت télécharger؟ يا شكون هذا؟ ناني اصبر اصبر، نسمع اصوات. تخبى تخبى. هذا لوكا. يا حبيبي كملت كملت. كانت معايا تكملت كيما ها. يفريفيهم. Bien, ما فيش تاني. ما كاش. روح روح. ما كاش ما كاش. طلع لي شغل state، اصبر قالك اه. روح روح. روح روح ما كاش ما كاش. قلة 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 قلة. كاش الضو. فتحت. يا هلا يا هلا. مغلقة. اصبر. كاميرا. البطارية خلاص لبسة. ترى انت من هنا خمسة هذا. اصبر الكاميرا حطفالي واش ندير لها هنايا؟ تما بالي ما نحبوش. نقولوا انا باش نعاودو قلنا شارجي الزايبه شري كتشد لك افي كاع. بومب صبر صبر شحال تبري لهنا الشيقة زايبه. شوف هاي. واش كاين؟ واش كاين؟ وا بابا، شكون هذا؟ شكون هذا؟ راح. الو، رحنا والله. روح قبل ما يشوفنا. راح وين هذاك؟ الو، ما c'est pas la fin، c'est pas. أمن ولا أمن؟ لكن هيا راح. زايبة تاني. عندي 8 بيلات، يا 7 7. اصبر شارجي تشو لك ار من هنايا كان والو. هنا نتخباو ولا نشعلو. زيد يجي لينا هذاك الحبوبة. بس نطلع شغل تاع سونسمير. واش جاي واقع؟ ما يجيش. مرحبا. ها؟ مو نروح ما يجيش. فلندب. يا ربي هو جاي. هو جاي تخبى تخبى تخبى. طفي طفي. Speak English ثانية؟ شيء كبير يا صاحبي. راح خرجوا. طلعوا لي شغل ستيت. طيب راح. خلا خلا. لا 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 لا، اصبر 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 اصبر. تخاف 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 تخاف. بالك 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 بالك. اصبر اصبر. هنا هنا. اصبر خلا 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 خلا. خذ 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 خذ. طفي طفي. شارجي. Bon جماعة، هنا تخلص الفيديو تاعنا. كاين ما نقدرش نفوت نص ساعة في l'enregistrement تاع ال facecam et tout. على هذيك هنا نحبسوها على خير وخير. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. رانا لعبنا Outlast، موراها ان شاء الله راح نحطو PT. من ناحية ال giveaway اللي قلت لكم عليه، هذه la vidéo تاعو اللي هو Awakening ولا ال DLC الاول تاع Black Ops 3. على بالي صحاب ال Xbox 1 وال PC مازال ما لحق لهم يعني حتى مارس. معليش ماشي مشكل، اللي يربح ال DLC هذاك ولا اللي يربح وكان عنده PC ولا Xbox 1، نستناو حنا حتى يخرج DLC ونعطوا له ال giveaway تاعو، ماشي مشكل. باش تربح هذا ال giveaway ولا باش تربح DLC، واش لازم عليك دير؟ Bien sûr تكون abonné، تخلينا commentaire لهنا، يعني تعطينا رايك على la vidéo ولا تكتب اي commentaire كيما تحب، ودرنا follow في الانستغرام جديد و j'aime في la page، هذا ما كان. و bien sûr لازم تكون actif في les vidéos اللي فاتوا، يعني الفيديو الاخرين ما راكش 10 ولا لازم هما اللي موالفين يتفاعلوا معنا، يكونوا actifs معنا في les vidéos الاخرين، هما اللي يستاهلوا اكثر من اللي يحضروا غير les vidéos تاع اصبر اصبر حكمنا هذا، اكثر من اللي يحضروا les vidéos تاع giveaway برك. So هذا واش كان عندي في la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساش خاطي اذا عجبتكم الفيديو بارطاجيها، دير لنا j'aime، abonner في la chaîne ما كنتش abonné، دير لنا follow انستغرام، درنا j'aime في la page تاعنا فيسبوك، وما تنساش بارتيسيبيو في ال giveaway، بالك تربح ما بالكش، يعني حنا نديرو ال tirage ونشوفو، يعني انت وزهرك. نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في la prochaine vidéo تاع PT ان شاء الله، ولا كون حابين تشوفوا partie واحدة اخرى تاع Outlast، دعمونا بال partage بال partage ال partage، عطيو قتله ال partage باش نتهلاو فيكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.